جمعنا أحلى صور لفتنة الشاشة نادية لطفي اللي النهاردة 4 من فبراير بيوافق ذكرى رحيلها بعد ما تركت بصمة واضحة في تاريخ السينما المصرية والعربية. نادية لطفي اللي اتولدت في الثالث من يناير 1937 بحي عابدين كانت من أبرز فنانات جيلها. قدمت مجموعة من أهم الأفلام اللي لسه محفورة في الذاكرة، زي الناصر صلاح الدين، المستحيل، أبي فوق الشجرة، الخطايا، السمان والخريف والمومياء. ورغم رحيلها تظل أعمالها جزءاً لا يتجزأ من قائمة أفضل 100 فيلم في السينما المصرية. نادية لطفي مش بس فنانة، لكنها كانت رمز حقيقي للوعي الفني والمشاركة في تطوير الحركة السينمائية في مصر. وفي بداية السنة تم تكريمها بوضع لافتة تحمل اسمها وعنوان منزلها في جاردن سيتي ضمن مشروع عاش هنا، ليتذكرها الأجيال القادمة. نادية لطفي رغم رحيلها تظل موجودة في قلوبنا من خلال أفلامها التي ستظل خالدة.